اليوم غادي نعيشوا واحد الاجواء spéciale في المدينة القديمة ديال مدينة فاس، واللي بطبيعة الحال اول مرة غادي تصوروا هاد الاجواء هنايا في المدينة القديمة ديال مدينة فاس. فاليوم غادي نعيشوا كاملين كيفاش كتكون هنايا الاجواء قبل الفطور، وكيفاش كتكون هنايا الاجواء في رمضان بعد الفطور. حر العيوان ما خلتو العالم. المدن العتيقة جماليتها في ناسها وطبعها وهندستها وما شاء الله. الطبلة الفاسيه كتكون منوعة مشكله، واخا يعني بعض الحاجات ما كيتنكلوش، ولكن ضروري تيكونوا. كيكونوا شي حوايج رئيسية. ضروري، وهادشي اللي تيكون حلو تيعطي l'énergie. Alors بعد النهار كامل ديال الصيام يكون واحد الارهاق، يعني خصنا الطاقه كنوجدوها في السكر، داكشي علاش يكون واحد الاقبال بزاف الحلويات. على الحلويات الحلوه. انا لما عشت في واحد السنين مازال تقاليده هي هي، كتغير غير النمط الحياتي يتبدل، ولكن فاس هو فاس والكل في فاس. كله في فاس. فاس بالطلعه ديالو الصغيرة والكبيرة وبوجلود والرصيف والبطحه، وفين ما درتي راك فاس الجميله. شوية ال dessert مرتفع في الثمن، شوية نقصوا للمواطن. وكاي وصلت 40 درهم بين البارح واليوم. الكاس هو 30 درهم، الكيوي هو 45 40، التفاح 20 درهم غير ديال المغرب، هادشي وصل 8 درهم 9 ديال الدراهم. نقصوا شوية للمواطن باش تحرك القضيه. التجارة واقفة بالغلا، لا في الدجاج ونقصوا الحوت، نقصوا حتى في الفواكه. ديال التمر بوحديته حلاوة فيه طبيعيه، راه احسن ما كاين كاع. التمر والماء. هو التمر حتى الحليب ولا بحال هكا. السحور راه مخير كاع بزاف. مزيان. وشنو هذا النوع ديال التمر اللي عندك هنا؟ عندنا بزاف ديال الانواع ديال التمر، عندنا بوفكوس، عندنا احسن هو الافضل هو المجهول. هذا المجهول ديال المغرب ديالنا، هذا كيجي من الرشيديه كوس. كاين هذا بوفكوس. كاين هذا السكري، كاين هذه تاعيطونا بسكره، ها هي هاد العرجون، كاين هذه ال deuxième، وكاين ال première. هاي. والاثمنه عندنا اثمنه مناسبه. المجهول كيدير 100 درهم، هذا ال première هذه كدير 50 درهم، هذه كدير 35 درهم، بوفكوس كيدير 50 درهم الكيلو. ثمن مناسب، ثمن في المتناول. الاسعار زادوا شي شوية في هذا رمضان بالنسبة للتمر ولا كبقات ثابته؟ لا، تقريبا ثابته، التمر ما تزادش في هذا الحوايج هذه. OK. واخا رمضان واخا كذا رمضان خدام، فهمت؟ ما خصكش. هذه هي الصباغين. هذه هي الصباغين. الله يهديك، شكرا. الصباغين هي هذه. كيبان لي غير الحسن. هنا غير النحاس، وغير شي حاجة كتصوب ديال النحاس. شوف بحال هذه ديال النحاس هنا، طاجين ديال النحاس. عمرك كليتي شي طاجين ديال النحاس؟ ها؟ انا ما عمري كليت شي طاجين ديال باش نعاود نديرو شي حوايج فيها. نديرو شي نهار، نديرو شي طاجين، نشريو شي طاجين ديال النحاس نديرو فيه. السلام عليكم، بخير مزيان، كي داير؟ كلشي بخير مزيان، مزيان. انا الله يحفظك، الله يعاونك. تبارك الله على الاخ، عندي داكشي تا هو زوين، زليج البلدي، داكشي تقليدي، حتى كيتصور المسائل ديالو كيف كيخدم. كي غادي مع رمضان؟ مزيان، كلشي بخير. المتبعين ديالك. الله يحفظك، الله يكبر بك. شوف غادي نديك دابا خي ياسين لواحد البلاصة بان لي واقيلا ما غاديش تكون عمرك مشيتي لها، واللي هي دار الدبغ. هكذا. دار الدبغ عمرك مشيتي لها؟ دار الدبغ الشوارع تكون سمعتي بها بزاف. دار الشوارع الدبغ. ديما هذيك البلاصة كانت في القرن الحادي عشر. الحادي عشر، يعني التأسيس ديالها منذ بداية. ايوا هذيك راه كتعتبر بين اول دار الدباغ وما بين اقدم دار الدباغ واكبر دار الدباغ في العالم. ما شاء الله. ونمشيو ونكتشفوا دابا في هذه الاجواء الرمضانية كيفاش دايرة تما، ونشوفوا حتى ال réaction ديال السي ياسين وهو داخل وكيكتشف معنا دار الدباغ. والله. مرحبا بك دار دبغ شواره. يلا زيدنا من جديد واحد البلاصة ليه غتشد ال view تما زوين. السلام عليكم. ضرب لي les souvenirs مع راسك هنايا. هادشي راه شوف راه كتدخل. خصوصا الرائحة اللي كت الرائحة الزكيه. عجيب. رائحة عطره. شي غريب وعجيب. تشوف الناس كيخدموا هنا في دار الدباغ. كنت كنشوفها غير في انستغرام، كنشوفها في التصاور. تصاور. لكن كاين فرق ما بين انك تشوفها في الواقع وما بين انك تشوفها في تشوفها. لا تبارك الله، زوينة زوينة زوينة. المحل جديد بعدا، الله يحفظك. كنا دايزين بجهة الحرم الادريسي وحنا نتلاقاو الاخ. شكرا، الله يحفظك. بسم الله. هذه هي اللي كتعجبني. هذاك الشيء باش غادي وياه. ناضي ناضي، الله يحفظك. هو زعما عادي في رمضان باش دير؟ عادي، غير الطيب هذا. عادي السي ياسين دير. دابا حنا هكا كنضيفوكم الضيفه ديالنا. الله يحفظك، شكرا بزاف. رائع. لا واعر اخي ياسين. حتى شي حاجة راه الله يعمرها سلعه، راه déjà زعما كنت كندوز عنده ليه فاش كان المحل هنايا. تبارك الله عليك. باش تبغيو شي حويجه عاوتاني راه. لا لا، ان شاء الله ضروري ضروري. دابا حنا غير دايزين. جاتكم الاجواء بعدا شوية هنايا؟ لا مزيان، الاجواء رائعه، اجواء صراحة زوينة بزاف. لا لا، مزيانه بزاف صراحة. التشعبات ديال الدروبه كاين غير درب في درب. هاد الدروبه اخي ياسين راه تبارك الله قدام وراه ما يمكنش ما تلقاش هادشي في بلايص اخرى بحال هاد. عنده تاريخ ثقيل بزاف. بزاف. ولكن حنا المغاربة صراحة ما مازال ما عارفينش القيمة ديال الحاجه. بالقيمة ديال الحاجه. نعطيك مثال، مثلا غير الناس اللي كيكونوا هنا في المدينة القديمة. هادشي واش ديالك هذا؟ هذا. قلت لك وانت كتجول في هذه الازقه هذه تكتشف بزاف ديال المعالم التاريخية اللي العمر ديالها بطبيعة. انا غنقاطعك. شوف هاد الدرب هذا كيهبط ليه، شتي؟ صراحة. دروج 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 حتى ليه. خصوصا ملي كتكتشف بان هادشي عنده قرون. وشوف هاد الدربيه مشيتي هكا راه ماشي كيحبس تما، راه كتدخل عاود هكا ليه على الجنب على اليمين. على حسب ما كيبان لي كيتسمى درب المزردب. درب المزردب حيت مدردب. دابا هو راه درب المدردب. بقات تغيرات السمية ديالي ولا درب المزردب. ها هو غير نهضرش. هذه هي المعنى ديال الدردب. المزردب هذا درب المدردب. الدردب. الدردب اخي ياسين، الدردب. الدردب واخي محمد، الدردب. واو، دردب دردب. هاوك غادي تشليه. صراحة عجيب هادشي، عجيب. مبردة ها. حتى الشعور وانت كتجول في هاد الازقه هادي عجيب. وصلوا للقد ديال واحد الراحة نفسية عجيبة والله. بزاف كاع، تبارك الله. هادي شي دار هنا، دار هنايا. سبحان الله. شي اخي ياسين هنايا في المدينة قديم شحال في الاحياء كانوا كيسدوا البيبان، كانوا كيسدوا البيبان. ها هو دا الباب شتيه. كل حي صافي كيتسد عليه الباب. بحال دابا هذا شوف راه باقي الباب ديالو هنايا، وهذا الباب راه قديم كيتسد صافي. كانوا الاحياء كيتسدوا باش كيكون داك فهمتي داك الامان وحتى الا كان شي هجوم ديال شي اعداء ولا شي حاجة باش ما كانوا كيدخلوا حتى الشفار، فهمتي، كيسرقوا وداك الشيء صافي. كانوا كيحميو المدينة بالبيبان. السلام عليكم. وعليكم السلام. بخير؟ الحمد لله. باتريك، شنو هادشي؟ هذا درنا بريوات ديال كفته ديال الجمال. كفته ديال الجمل. جمل كفته. الجمل، غير جمل، بلا حاجة اخرى، غير الجمل. والشارع الصينية في ورقه، وان شاء الله شبريوات زوينين. تبارك الله عليكم. David, how are you? Good, how about Good. yourself? الحمد لله. How did you find to make briouats? It's super fun, very relaxing. Just fold, fold, fold. Very peaceful. Very peaceful. Wow, so اليوم الفطور. فطور في المريني ان شاء الله، غناكلو. غناكلو، yeah. غناكلو البريوات. ان شاء الله، ان شاء الله. واو، غادي يكون شي فطور واعر الخوت، واعر واعر بزاف. هادو كانوا موجدين باش غادي يكونوا في الفطور، وانا نسول باتريك، لقيت راه الساعة راه مشات، هو صحابو راه مازال الحال. قلت له باتريك، شنو باتريك، بغيتي توجدوا الفطور وما بقى والو؟ المغرب بقى والو، بقات غير شي نص ساعة ديال المكان. ماشي مشكل، ماشي مشكل، مور فطور ماشي مشكل. الخوت، غادي نمشي نشد لكم نوح. شوفوا شوفوا معايا نوح. نوح بير. السلام عليكم. وعليكم السلام. كلشي بخير؟ كلشي مزيان؟ السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم. جدوا لي الدين صاحبي دغيا. كلشي بخير؟ السلام عليكم صاحبي، كلشي مزيان؟ بخير؟ ها هو صاحبي، مزيان هاني عمر، الحمد لله. ها صاحبي جيمس، جيمس صاحبي، كلشي بخير؟ ديفيد، الله يحفظك، الله. مزيان؟ كي غادي مع رمضان؟ كي غادي مع رمضان؟ الحمد لله، الحمد لله. اوي اوي. Peace and love. شحال 15. الله يحفظك. كنتسناو دابا ان شاء الله غير فوقتاش غادي يودن. حطينا كلشي هنايا، كلشي المسائل ديالنا، كلشي مزيان، كلشي مريقل. تبارك الله عليكم. شكرا شكرا. شكرا بزاف. ها هو دا واحد ال view، واخا ما عرفتش شنو هادي، شي قنبلة ولا ما عرفتش داكشي. اوه. I watched a video on YouTube too, or on Instagram too. Like, oh, what? Oh, I think I sent it to you. Oh, sorry. Oh, yes, you did. Oh, what? Oh, Those are beautiful, Salma. You made them? يا بسم الله، يا بسم الله، نحقوا الصيام. يا ربي لك صمت وعلى رزقك افطرت. الحمد لله، شكرا. شربت. لا لا. الله يعطيك الصحة. عييتي، عييت وطلعت. والو. ها هو خلينا. والو صاحبي. العز. هذه طاجين تونسي، right؟ طاجين ديال تونس. تبارك الله عليك. ناضي ناضي. والراحة. ناضي ناضي ناضي. هذيك ناضي. والله الا ناضي بالله. Oh, yeah. بالصحة بالصحة. ناضي. خاصو يعطينا الوصفه، يعطينا ingredients. Easy. صح. Easy. ماشي صعب، ما صعبش. شوف. ما صعبش. Can you write it in comments في اليوتيوب؟ Good. Every recipe is different. No, I won't be afraid. No, I won't shed a tears. Just as long as you stand by me. So, darling, darling, stand by سي محمد، مرحبا بك معنا، مرحبا معك معنا في المدينة القديمة بالليل. ها النهار الاول ياك؟ النهار الاول بالله. خصوصا نمشيو للبلايص اللي هما معروفين. اخويا ما عندك الصفارين، ها. حالي معاك. ما نسخفكش. علاش علاش؟ طالع هاني. كتمشى. ما كنتش طالع معاه، العكس. القبيل. دابا راه حنا دابا راه حنا فين انيا؟ كاين غير الوعر. دابا حنا، شوف، حنا هابطين الطلعة الصغيرة وغنجيو ان شاء الله جايين من الطلعة الكبيرة ولا من دروبه. كيفاش هذيك ديال الفكرة؟ لا لا، ما تخافش. هاد المحلات باقيين مفتوحين اخي محمد، ديال بيع والشراء. بالنسبة للوقيته دابا اللي حنا كندورو فيها، راه هذه دابا 11 ونص، بقى والو 12 ان شاء الله. وعلى ما بان لي راه بداو كيسدو. كاينين المحلات اللي راهم اصلا déjà راهم مسدودين، وكاينين اللي راهم مازالين مفتوحين هنا. نمشي نشوف هذيك البلاصة ديال بحال الصفارين، بحال مولاي ادريس، ديك الجواه. اللي هما معروفين، بلايص السياحيين. نشوف كي دايرين دابا تما بالليل. عرفتي فين ندخلوا دابا؟ ندخلوا دابا للنجارين، زنقة الدرميمي. الهدوء، ها الهدوء، ها بانت ليا حتى السقاية ديال النجارين راه كتصوب، حتى هي راه كترمم، هي هادي الساحة خاوية. بانت لي الساحة خاوية هنا. يلاه عاوتاني البلاصة الاخرى، شوف عاوتاني شنو كاين فيها. عرفتي كي كتكون هادي هنايا الصباح كلشي المحلات كيكونوا مفتوحين هنا، الا دابا في هاد الوقيته هادي كاين مولاي ادريس ها هو مسدود. ماشي. صافي كي داير؟ ماشي مزيان؟ الصحة بخير، امورك هانيه؟ اش كتعاود؟ شي بخير؟ مزيان؟ كي غادي مع رمضان؟ مزيان؟ كلشي زوين، الله يحفظك. كي داير؟ بخير، الله يحفظك، الله يكبر بك. عواشر مبروكه، الله يحفظك، تهلا لي فراسك. وصلتي الحلاوة ديالك. ها؟ راك حل الدراري، وصلتي حدايا. راه ضربنا الحلويات اخي، الله يحفظك. ياك ها شي شوية، ها شي شوية، عطي الصديق، ها هو ولا ضيف هو الاول. اشد صاحبي، شوف ويلي. هي قول لي حتى بالليل كتكون هنايا ياك؟ ها؟ دابا العواشر عليك. اصاحبي واش كتكون غير بالصباح؟ راني دايز كنشوف كي دايرة الاجواء هنايا بالليل في المدينة القديمة. صوره شحال راه عاد شدوا؟ عاد شدوا دابا شوية، معايش كيسدوا؟ شدوا مع المغرب. شكرا شكرا. عاوتاني فتحوا مع العشاء. اوكي. تراويح كيصلي العشاء كيدير شوية هنايا. حيوان ناضي والله هنا. كل بخير. والله راك حلوة، الله يحفظك. كيفاش؟ انت قبيلة بخير. واي واي واي. انت الزليج البلدي. هات بحال هكا. الزليج البلدي. والله الا بصح هي. هي ولا ماشي هي؟ ناضي. هي ولا ماشي هي؟ والله الا هي. ها؟ هي والله حتى هي بالله. نعطيك الصحة. لا الحمد لله. وين تعلمتي هادشي؟ عندك راسك ولا شي مدرسة ولا شنو؟ شوية من عندي وشوية من المدرسة، شوية من المدينة ديالنا، الحمد لله. كلها فن. مع انت ساكن في المدينة يعني كتانسبيرا من داكشي اللي فيها. برافو عليك. الله يحفظك. الله يعطيك الصحة. الله يحفظك. الله يعطيك الصحة اخي. ايوا برافو عليك. اللهم يسير. تانسبيرتش من المدينة ديالك اللي كلها فن ومدرسة، فهمتيني؟ ما عندكش من فهمتيني، خصك تشوف اللي حداك عاد تشوف اللي بعيد. عاد تشوف اللي بعيد عليك، معقولة. كنصاوب les bracelets هي handmade. hand فهمتيني، اي حاجة pratical كتصوب باليد، فهمتيني؟ مزيان. designer ديال les bracelets. او الناس كتحطهم هنايا. عندي واحد البليصه في الطالعه الكبيرة. حدا برشلونة بالضبط، قهوة برشلونة. برشلونة من تحت الطلعة الكبيرة. من تحت المدرسة البنانيه. مزيان. معروفة بداك الساعة المائية. خص كتجي نازل. كتهبط من تماك حدا مول العصير. حدا مول العصير. سميتو عبد اللطيف، راه كيدير الكريب. كنعرف عبد اللطيف، الله يوديك. اسيدي مزيان. اسيدي اش غنقول لك، حنا دايزين كنصوروا الاجواء ديال المدينة القديمة كيفاش بالليل دايرة. المهم حنا غاديين كلشي ساد، فهمتيني، كلشي دابا كيتسنى العشاء باش. دابا في هذا الفيديو هذا صورنا فيها كيفاش دايرة المدينة القديمة قبل الفطور، ودابا راني كنصور عاوتاني بعد الفطور. اللي عندها هاد المعالم هذا بالليل مثلا بحال دابا كيكون عندها vibe بوحدو. ودابا هاد المدينة القديمة تشوف فيها style، فاش كتخرج على المدينة القديمة كتلقى عاوتاني vibe وحده، الناس خارجه، فهمتيني، كيقيلوا في الدار اللي كيخرجوا. بحال دابا الا جيتي تشوف غير الاجواء كيفاش دايرة هنايا بالليل، ماشي هي كما دايرة بالصباح. بالصباح كتجي كتلقاها عامرة هنا بال touristes، الكوال عامرة بلاه. احنا دابا وصلنا هنايا الجامع ديال القرويين، ها هو مازال لهم شي شوية وغادي يجيو باش يصليو التراويح. التراويح باش غادي يبداو الحزب. هكا الفجر باش كيجلسوا واحد نص ساعة كيصليو الفجر، عاد كيقراو عاوتاني الحزب عاوتاني. عاد كيقرا الحزب صح. مزيان، كتجي انت نيت كتصلي الفجر ولا؟ كنصلي الفجر هنا في الغربيه. مزيان. بالليل فين كتكون غادي بحال دابا الدنيا خاوية بحال هكا، كتشوف شي حوايج ما كتشوفهمش بالصباح. بحالاش مثلا؟ بحال دابا تقدر تشوف شي ديكور في شي حاجة في الصباح، قوة الزحام. ما يبانش ليك. عندك الصح. concentrage مع هذاك. والله الا عندك الصح، vrai، والله الا vrai. وحده اخرى. يعني دابا بحال هذا دابا نفس السكات. هذا نفس السكات. يعني بحال دابا مثلا مزيان حتى الواحد يجي يدور المدينة القديمة بالليل، ماشي غير بالصباح. هكاك. وبالنسبة شنو زعما انت الراي ديالك مثلا، حيت كاين اللي كيقول لك ما ربما كيقول لك ما امناش، ما يعني انت عطينا الصراحة ديالك، ماشي الفيديو، عطينا الصراحة شنو كاين فيها، انت الراي ديالك الخاص. شحال هادي بصح كان داكشي ما مأمنش، ولكن دابا الحمد لله الا مشيتي كتلقى البوليس كذا هذا والكاميرات. اصلا دابا المدينة ولات محضيه، حيت علاش؟ ماشي بوحدنا اللي كاينين في البلاد. المدينة كيجيوها الناس من لين ولين، السياح. يعني عامرة كاميرات. عامرة كاميرات. ها انتم كيف ما كتشوفوا ثاني واحد ال poste ديال البوليس. البوليس وسط المدينه. تبارك الله عليهم. ها هما هادوك، كاين اعلان هنايا، هنا فين كاين؟ راهم كاينين لداخل، la permanence ديالهم. ودابا حنا قربنا للصفارين، ياك؟ الصفارين، نعم. حنا دابا غاديين للصفارين نشوفوا عاوتاني الاجواء. حداها الشاطئ. واللي جيت الصباغي. باغي. حنا نشوفوا حداها باب الصفارين. السلسلة. حداها باب السلسلة. اهلا، كي داير صاحبي؟ مزيان، كلشي بخير؟ الله يحفظك، شكرا. السي محفوظ نتشافوا. يلا تهلا لي في راسك. الحبيب. يلا تهلا في راسك، الله يحفظك، نتشافوا ان شاء الله. تبارك الله عليك. نتشافوا ان شاء الله. هي ديال الاجواء اخي محمد ديال الصفارين. Welcome to Fes Old Medina. هادي ساحة الصفارين، هنا فين كيكونوا الصباح كيف ما كتشوفوا كتكون هنايا الاجواء، الناس خدامين في هاد البلايص هادو اللي هنايا، كيكونوا الناس اللي خدامين داكشي ديال النحاس، كاينين بازارات ديال البيع والشراء. وهاد المدرسة هادي هي مدرسه ديال الصفارين، حتى هي مازال كيقراو فيها، مازال كيقراو فيها الطلبة هنا. وهادي اللي هنايا المكتبة ديال شنو؟ It's beautiful place. The Brassware Market. The Brassware for Markets. Welcome to the Medina Fes. The Medina Fes, she has 12th century. And by the way, we are here now to the beautiful place, the Brassware Market. And the other side, she's the library, the university, Qarawiyyin. And another side, she's the Quranic school, the Qarawiyyin Mosque. And the university, Qarawiyyin, she has 14 gates and 2 towers, 2 minarets. And the Medina, she has 2 area, Andalus area and Kairouan area. In the middle of the city, the river. By the way, I never study language. Maybe. Yeah, no, I did some fault. your English is good. Your Thank English you is so much. good. It's And, great honor for us to talk to me. Yeah, thank you so much. Welcome. It's my pleasure to talk with you and to give us those information. And I have a question. Are you from Old Medina? I'm from Old Medina. From My where? house is close. We call the way Darb bin Hayoun. Darb bin Hayoun. Okay, great. What's your name? Amin. Thank you so much, Amin. Nice to meet you. I'm Mahfoud. مرحبا بك. Nice to meet you. What name of the channel? XP Mahfoud. XP Mahfoud. هذه يا صاحبي، واش تلبسي؟ ها؟ الشيخ محمد عييتي، بان لي عييتي، ها كتعييت هاد اليوم، ها؟ الطلعة فاش كترجع طالعه بحال الطلعة، الطلعة دابا تولي كابوس. راه قرص معاك الهضرة مش راسك طاح. السكات والقطوط. دابا راه غتكون قربات ولا راه دابا 12 ديال الليل. نمشيو نسلمو على شي مش، شوف هاد المش واش يسلم علينا. سلم عليا، سلم عليا، سلم عليا، سلم عليا، سلم عليا، ماشي تبوس لي يدي. سلم عليا، سلم عليا، سلمي عليا مشيشه. كيف ما شفتوا كانوا هادو هما الاجواء ديالنا اللي كاينين قبل الفطور وبعد الفطور في المدينة القديمة ديال مدينة فاس. شفنا الاجواء ديالها اللي زوينين بزاف اللي قبل الفطور واللي رائعين حتى مور الفطور، اللي كاين واحد ال calme، كيكونوا محلات اللي راهم مفتوحين، واحد ال calme كتجي عاوتاني كنكتشفوا المدينة. وكيف ما قلنا الصديق، الحوايج اللي ما كيكونوش باينين الصباح كيكونوا باينين بالعشيه. وان شاء الله دابا غادي نمشيو. كنظن شحال تكون دابا؟ ما عنديش الساعه، كنت كنقلب هنايا. غتكون واحد الوحدة بحال هكاك باش يلا نمشيو نتسحروا وغادي نوجدوا الفيديو اللي جاي ان شاء الله بهاد la chaîne هادي اللي كتشوفوا. تبارك الله عليكم، تشوفوا فيديو جاي.